جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية، جزائر حرة ديمقراطية. لا كانك راجل هم يتهموك، هما يحبوك كيما الديوب. شعب مخدور قاطع الحدود، رايس مغبون طايح ممدود، حبوك مدلول تعاني وتموت. قصتنا تشابه العاد وتموت، عندهم رهبان راحوا جابوا التابوت، واحنا عنا رهبان جابوا جدة حتموت. نفس المضمون نفس العادات، غيروا المسؤول من نفس المعاناة، نفس الأحداث. على ديك نتحداك باللي السعيدة وسراق حداد، كلش عادات كلهم دوك صاي. ناس كل عالمة في تزاير والصاير، حكومة تزوق بالسيف كي designer، رئيس معوق مريض بالالزهايمر، رئيس مزير مسكين مشلول والو ما يشوف المافيا اللي مشوه. نظام مجنون نظام مجهول نظام حيضيع سكان الجنوب. رئيس اليوم كلبوه ضحوكة من بلاد لبلاد باش يديروا له حقنة، كلاونا حقنا ناس ممحوقة وجبال من جيجل البجاية محروقة. قولوا الرئيس لا كانوا حي باللي الجريمة يولد في كل حي، باللي شبيبة دركا راهم رايحين، وزير محاينة كل يوم راهو يتحيل. قول الرئيس باه ما ينساش باللي سياستك اي صح ما تسواش، ديون البلاد راحوا صدقوها بلاش، والزوالي يخلص غرامة l'ANSEJ. قول للرئيس بوتفليقوس حراقة غرق وحصل كل في تونس، jeunesse مدروقة طايحين overdose، ناس في طاك وتموت بال silicose. قول للرئيس بالك يعقال الدنيا راهي فانية والفوق نتلاقاو، على الانتقاد كل يوم كاين اعتقال. على جال المقال كل يوم كاين العقاب. قول الرئيس لا كانك واعي، خوك المهبولة وقال لهم البلاد تاعي، كلهم اتباعي كلهم افاعي، وصحاب الشيطة خرفان ورا الراعي. قول الرئيس بركة فراسك حياتك خلاص وانت مازال لاصق، خوك راهو واصل لو لابس الماسك، يسني ويقرر ويحكم في بلاصتك. قول الرئيس لا كان يتنفس باللي الجزائر كل يوم راهي تفلس، باللي الدينار راهو طايح مكدس، والاقتصاد تاعنا راهو غايب مهرس. قول الرئيس راهو محبوس، بلادنا راهي شابة ورجعوها عجوز، حتى بسم الله ولات لا يجوز، اليوم جاب بن غبرت حتى قلبنا ماجوز. قول الرئيس والله تتجازى، العبادة تموت ولا تقول يوم جنازة، ناس محتاجة سبيطار عندنا جازة، والرئيس وينو 5 سنين في إجازة. قول الرئيس يزي بلا ركدة، الشعب محتاج وانت عاطيه بركلة، حبس روح داوي كان صحتك مبركلة، ضيعتوا الشبيبة من الصيف حتى الورقلة. قولوا الرئيس وش بك مازلت، من اللي طلعوك في الكرسي jamais نزلت، اليوم راك مضرور وفي السير تعزلت، روح شوف تندوف أدرار وتسمسلت. قولوا الرئيس حالتك كي تخلع، البلاد خلوطة في الحيط راهي تخلع، ناس وخدة سمعتوا بالاخرة جابوا يحيى دركا تزيد تخلع. قولوا الرئيس مشنا انانيين، ندعيك بالرحمة يا ربي امين، اعراضك باينين اعضائك ميتين، يعني لازم نطبقوا المادة 102. قولوا لأو يحيى وجهك صحيح، خربتوا الخزينة وما بقى غير الريح، البلاد راهي تطيح كل يوم راهي تضيع، وانتم مع قرب رايس جدة فوق ضريح. شكون اللي ما كلاش شكون اللي ما داش، ما بقات لا صناعة لا زرع لا انتاج، وقت البحبوحة ديتوها تقلاش، واليوم تخدموا برئيس شفتو مرمي في فراش، كلش خماش سرقة وباين، وانت او يحياك معروف بهاد العمايل، انتك مكروه من قالما الاولاد نايل، مكروه عند العرب الشاوية والقبايل. يا سي او يحيى مازالت برعت، دركا تزيد تسرق الصوارد اللي طبعت، من اللي شفناك بلادنا jamais طلعت، ومن اللي شافوك الحراقة كل خلعت. يا سي او يحيى عيوبك بانو، الف المليار راحوا خبار شي ما دارو، في ولا يحلم يهاجم بلادو، والرايس او دايخ والله ما على بالو. يا سي او يحيى بلادنا في la crise، انتك مسؤول والرئيس او complice، من 90 وانت الطالب كبليز، بلاصتك مش وزير بلاصتك في اللمبيز. يا سي او يحيى حكومتك وهمية، خوفوا في الشعب بالحروب الأهلية، جيبوا في الشراب باش الناس تعود ملهية، هلكتوا التعليم بات محي والهوية. يا سي او يحيى سكتنا حسك، الناس الكل تدعي وقت الحبس يهزك، اليوم راك تتكسل وتعفس باسمك، كرهوك لي من اصلك والناس اللي في حزبك. يا سي او يحيى الناس هي كشفاتك، الناس هي شافاتك، تعرف ملفاتك، الناس هي عرفاتك كيفاش سرقت بلادك وبنيت شركات لمرتك واولادك. يا سي او يحيى. للجيش الوطني الشعبي 4 سنوات، 4 سنوات صعود لقاع القايد صالح. رجال الجيش حاربوا الارهاب، اليوم راي في الطريق تضرب تهام، حاكمين بهايم في بلاد اوهام، جندي مضروب تحت اوامر الهامل. وين الرجوله وين الشهامه وين هو الشعب تاع اولاد الشهداء؟ داروا الشهاده خاطك مش رجاله، والجنرال خايف من سلطه هجاله. جندي مجاهد تحيه خاصه، شكون ينسى الخير تاع القوات الخاصه؟ قياده تحوس من بلاصه لبلاصه، والجندي مخيط رصاصه برصاصه. قول لي شكون قاصه شكون كان يتيري في الونشاريس في الجلفه والمتيلي، اليوم المسؤول راهو غير برا وبيريري، والرجال في الحبس كيما عمار البيري. الجندي المتقاعد الجندي المعطوه، جاي يطلب حقه راحوا طردوه، الارهاب يدور السلطه عرضوه، والجندي جابوا كلاب يعضوه. شكون المضرور شكون اللي قاسيو، شكون اللي مبليسي ورجليه مقصوصين، ولد الوزير ما عطاولو l'usine، والجندي راهو مسكين زادولو 4 سنين. ظلمه ويصير صباح والعشيه، سلطه مبلوعه سلطه مشريه، صوارد الشعب عطاوهم للجيه، جندي مازال يحسبوا على الشهريه، جندي كل ليله حراسه بالداله، جندي في. الجبال والظروف وعبالنا جنود تعبانة واقفين معانا، وبنت الوزير في الفيسبوك عريانه، سكره وعميانه، عطاوها بيريطه، سهره بال Ricard في ال résidence d'État، جنود مريضه حياتها كارثه، سهره بكلاش ورشاش في كاريطه. شحال الجندي عنده جروح jamais برا، شحال الجندي حتى اليوم راه ممرض، شحال الجندي راه مدفون تحت التراب، والتكريم يمدوا الرقاصه تاع تيمقاد. شحال الجندي امه عليها يبكات، شحال الجندي تقاس برصاصه وروكات، شحال الجندي ولادو اليوم يتكواد، والوزير وجماعته شبعوا ممتلكات. اللي حكموا البلاد ما عرفوش قيمة الراجل، جندي بات تعرس من الليل حتى الفجر، جندي يتهجر في جباله ويتفجر، وال 400 مليون يديهم ربح متجر. يعني في الاخر بلادنا شاعله، حاكمينها مافيا اللي تحقر في شعبها. الرئيس حيموت قتلوا غير شحقه، والقايد دهر خرده 100 كيلو شحمه. السلطة حقارة، السلطة حقاره. شعبك كله راه يعاني. السلطة حقاره، السلطة حقاره. الظلم اليوم والعالي. السلطة حقاره، السلطة حقاره. حكموها غير المعالي. السلطة حقارة، السلطة حقاره. السلطة حقارة، السلطة حقاره. السلطة حقارة، السلطة حقاره. السلطة حقارة، السلطة حقاره. علاش تحقروا فينا؟ واش درنا لكم؟ تحاموا في 10 في 12 برايسي، ارهابيين تعطيهم التسريح يدخلوا عند الوالي، ارهابيين تعطيهم التسريح يديروا جامعه صيفيه، خوانا تعطوهم في السكنات. اليوم ضربوني، دخلوا لي les urgences، سموني بابا يتيم.